واستعرف بها وعضو. انا خاطيني البطوشي، هو ابراهيم قالي اللي دار الاسم تاعو باش راح لاسبانيا البطوش. مقاربات مغربيه، هذيك المقاربة هما اللي دايرين عن اسمه. المقاربة خويا، المقاربة هادو، العيون هذيك ردوها جنة خويا، وانتم حابين تحروها العيون ان شاء الله. اودي الاحتلال يبقى احتلال يا الاخ. خويا نسقسيك، انت تعيش جزائري، شوف. لا استنى. راك ابن ان شاء الله نشوف خويا، ان شاء الله نروح. يا صاحبي. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله. اسمع، أرضك. إيه الشهداء، انت اللي وقفت معايا البطوشي في وقت الثوره، انا والله المغربي اللي وقف معايا في الثورة التحريريه. قول لي الصحراوي طول عمرك، هذه كلمة الباطوشي بيا محترم الجزائريين، ماني باغي نقول. وش من صحراوي انت؟ وش هو صحراوي؟ وش تقصد؟ الصحراوي راهم عايشين في العيون. اسمع، راه فتحوا لهم مرجان هذيك الخطرة نشوف اسمك مرجان ولا كيفاه؟ انت المينورسو المينورسو في الصحراء الغربيه. وش بها المينورسو خويا؟ انت تحديد الهوية ديرها المينورسو، كيفاش انت قلت لي صحراوي مانك صحراوي؟ تحديد الهوية ديرها. ايه، تحديد الهوية هي المتكلفه بها المينورسو، انت اللي عاد خدام مع المينورسو قولها لنا. شكون اللي هضر لك على الهوية؟ او انت قلت لي مانك صحراوي كيفاش؟ قلت لك انا صحراوي، الصحراوي راه عايش في العيون. والصحراوي مطرود من ارضه. وين مطرود؟ تهضر على مساكن اللي في المخيمات، هذوك اللي في تندوف. اقرا قضية الصحراء الغربية واعرف. هذوك ربي يطلق سراحهم من عند البطوش الاكبر تاعكم، واش راه ندير لهم انايا؟ يا الاخ شو. حنا انا كي نهضر على البطاطيش راني نهضر على البوليساريو، انا المحتجزين هذوك مساكن. ناقش معاك، شو ناقش معاك. ما عندي حتى اشكالية معاهم. ناقش معاك باحترام. اولا افتح عقلك لاستقبال الاراء والافكار. تفضل. الصحراويين طردوا من ارضهم 1975، دخلوا عليهم المقاربة بالطيران وقصف النابال بالصواريخ المحرمة دوليا، كاين اللي قابضوا. انتم كانت عندكم دولة خويا، واحد الزمان كانت عندكم دولة. نفهمك يا صاحبي، اصبر عليا نفهمك يا صاحبي. ارى ندور نصحح الافكار ديالك باش ما تروح بعيد، وباش وبغيت تشوف هاي المسائل تشوفها بعينك بالادلة. لا، قلت لك انا برك اعطيني، لكان حاب تحكي تاريخ نحكيو تاريخ. اعطيني برك، كانت عندكم دولة كتاريخيا ودولة كبيرة اما لا؟ دولة البطاطيشة، إمبراطورية البطاطيشة. كيفاش كانت تسمى؟ بطاطيشة طول عمرك، احترمنا في رمضان. بطاطيش لا تقول، أنا تقول الصحراوي ولا قول إبراهيم قالي ولا قول. الصحراوة راهم، كنقول لك استنى مرة أخرى، الصحراوة أنا ما عنديش مشكل. جبهة البوليزاريو تأسست 1973. ايه. قطعنا فيديوهاتنا وعندي. لا أنا نشوفوا الصور برك، نكملوا نشوفوا برك الصحراويين وين عايشين. الصحراويين راهم عايشين هنا، هنا راهم عايشين الصحراويين خويا. ها يا الاخ، انت راك عايش وهامي طول عمرك، شوف. والله انا لو كان يعني صراحة لو كان يعني نروح انا ماذا بيا نروح هنا. شو انا رحت العيون، شفت العيون، كاينه فيديوهات ني تشوفها الاخرى في الشارع، هذا راهم جايبين لك غير المناظر. مليحة بزاف، فيديو طويل. استنى خلينا نزيدو نخليو بالك يكذبوا علينا، نزيدو نشوفوا شوية فيديوهات خويا اخرى. تبان لي الغنايه العيون عينيه، والله ما غلطوا. تفضل خويا، هذه هي اللي حابين تحروها ان شاء الله، من واش تحروها؟ شو الاخ، صبر عليا نكمل. قلت لك عن جبهة البوليزاريو تأسست 1973. لا قل لي برك العيون من واش تحروها خويا، من واش تحروها؟ صبر عليا الاخ، صبر عليا الاخ، راك اقسم بيدي الله راي لحد الان راي محترمك على وجه. كمل خويا، كمل المداخلة وحنا نشوفوا العيون مع بعضنا، كمل خويا. يا الاخ، العيون والله الداخل والله بوجدور الاحتلال يبقى. كيفاش كانت المغرب والجزائر العاصمة محل الاحتلال الفرنسي؟ كانت مدن صالحه وكانت نفس الشيء، الاحتلال يبقى احتلال حتى لو كانوا احنا كي كانوا المدن حتى اذا كانت مثلا دقيقة، احنا درنا عمليات، استنى، احنا درنا عمليات. شو المغاربة قبضوها بالحمايه وانتم قبضتوها بالشهداء ديالكم. درك كي تبدا توصل تغلق عليه خلاص مسكين يتخلط عليه خويا. احنا وقت كي كانت فرنسا حتى كي بنات المدن ومنا بعد الناس طارت ودارت عمليات في المدن. انا ما فهمتش الصحراويين اللي عايشين في العيون هادو علاش عايشين normal؟ اذا انت راك تقول باللي راهم عايشين لتما، علاش ما ينوضوش يكسروا، ينوضوا يقوموا، راهم عايشين bien. الله، أنا قلت لك شفت هذيك الخطرة افتتاح أسواق مرجان، هادو دايرين hypermarché قد السما، الغاشي هنا نفس ما كانش في العيون، وغير هادوك اللي لابسين بطاطيش، ماشي البطاطيش، الصحراويين اللي عايشين في المغرب عادي في بلادهم، ومدايرين هذيك اللبسه تاعهم وزادمين على مرجان ويشري وفرحانين مع وليداتهم وعايشين حياتهم، ما كان حتى مشكل. انا ما فهمتش انت ماذا تريد ان تحرر. راني نبعث لك طلب، فتحنا الميكروفون خويا وفهمنا برك ماذا تريد ان تحرر. والله اولا خليني نكمل لك الفكرة ديالي وبعدين رانا تفضل. هذا. تفضل. هذا مليح ولا نتكلم معك؟ لا. اولا دير دخل اليوتيوب ودير قديمي زيك، دير ثورة قديمي زيك اللي قامت في العيون. قديمي زيك راهم قابضوا حقوقيين وسياسيين، داروا مظاهرات، قالوا عنهم باقين المغرب يخرج. وش كان السبب تاعها في الاصل؟ وش كان السبب؟ صبر عليا باش ما تمر المقالطات. ماشي كانت المطالب اجتماعية ومن بعد دخلوا فيها شوية بطاطيش تاع ذاك الوقت وحولوها. خلينا نتمرر المقالطات. خويا، مع من راك تهضر؟ جيت تكذب، راني صححت لك في الدقيقة خويا في البلاصه. يا صاحبي صبر عليا نكمل. تحكي تاريخ، نحكي معاك تاريخ، قول لي وش صرا وقول لي وش صرا. صبر عليا، صبر عليا نكمل الفكرة ديالي وبعدين راك تقاطعني وتقول الراي ديالك. هذا راه بطوشي مسكين حطني ما نعرف، بطوشي حطني ما نعرفش وما على باليش. الله نقول لك مثل تحية تبون وتحية والله تحية الجزائر، هاي نقولها لك. وراه تحية تبون ولا الجزائر؟ عندك وجه ديال الجزائري وخسر منك عليه، راه يقسم لك بالله. خاصنا نهبطو باش يهبطوا لنا ال live. وكيفاش درك العيون هذه ما نحروهاش؟ انا يبان لي نحروا الجزائر العاصمة كي نشوف العيون. محاولة من سمعتك تتكلم على العيون المحتلة. اي محتلة، شفت الاحتلال يا خويا كيفاش رد المدينة تاع العيون. واخ oui خويا، انا من العيون المحتلة، اتكلم معك من العيون المحتلة. تفتح لنا الكاميرا خويا. انا ابن المناطق المحتلة، ابن العيون المحتلة. افتح لنا الكاميرا باش نشوفوا العيون ونشوفوا. خليني نناقش معك. انت قلت انا ماهي محتلة. وين راك في العيون؟ انت قلت عن راك في الساحة هذه، وش من ساحة راك؟ وش من او يهضر على المدينة هذه خونا؟ وانا نعرف، لا انا ود العيون، نعرف هاد الزر كامل اللي ظهرت لي نعرفه، فاهم؟ هادو الصور كامل صحيحه. باش تجي انت وتقول عندنا كاين. شوف اسمع العيون. Oui العيون كاملة، العيون هذه. كاملة مخدومة خويا. Oui خويا، خيراتنا هذوك خويا، راه ترابنا يا صاحبي، راه خيراتنا يا صاحبي، راه الثروات. خيراتكم. كاين الفوسفات، كاين ياسر اخويا. اخويا احنا صراحة يعني مع احتراماتي الشديدة، احنا راكم ديتونا جمهورية، دقيقة اخويا، احنا كي ديتونا جمهورية تندوف رانا نعرفوكم، وطلعوا معنا بزاف جزائريين داروا شهادات تاعو، غير تعرفوا توسخوا الاوساخ في كل مكان، تزبلوا الدنيا، تسرقوا اموال الجزائريين وعايشين بها، ظلموا تحقروا في الجزائريين لانكم عدتوا شوكر في جمهورية تندوف. بصح يا خويا في العيون رانا نشوفوا شي خلاف خويا، ما يعني ما نكذبوش على خويا. شوف اسمع، حنا الجزائر خويا، شوف حنا الجزائر خويا ما تلتحقش عنا، فاهم؟ العيون المحتلة خويا. انت واش قاعد دير في العيون؟ علاش ما ديرش عمليات؟ علاش ما تقاومش؟ اسمع اخي، اسمع اخي، اسمع. افتح لنا الكاميرا اذا راك في العيون، افتح لنا الكاميرا. اسمع خويا، اسمع نتكلم معك، اسمع الى عاد ممكن نتكلم معك وذاك الوقت. ما تفتحليش الكاميرا خويا. اسمع، كاينه 100 معتقل، 100 معتقل على احتفال الجزائر ديرها 2019. على واش؟ 100 معتقل صحراوي على احتفال فوز الجزائر ديرها، وشوف دير احداث العيون، دير احداث. دقيقة، على بالك باللي في 2019 نهار كاس افريقيا كي دات الجزائر كاس افريقيا، المغرب خرجوا تقريبا بمليونيات، وعلاش ما اعتقلوهمش؟ لا دير انت في العيون، دير العيون المحتلة. ليلة فوز الجزائر 2019. شوف. تما لوكاليزاو. تما باش تجي انت تقول لي انا، شوف، باش تجي انت، شوف، حنا خويا محبين للجزائر، حنا خويا، شوف، حنا نقول لك، شوف. البطوشي، يا البطوشي، هكاك حصلت لي. في كازا، في مراكش، عن قريب ان شاء الله. شوف، كي نقبضوا الاستقلال عن قريب ان شاء الله، مرحبا بخاوتنا الجزائريين في العيون المحتله، فاهم ولا لا؟ ان شاء الله خويا. انا برك حاب ندخل تندوف برك. العيون دبروا راسكم. اسمع اسمع. حنا ندخلوا جمهورية تندوف ان شاء الله. شكرا لك. اسمع خويا، اسمع، باغي غنقول واحد الكلمه. ما نقدروش نهضروا معاك. لو كان خليتني نسقسيك، ما نقدروش نهضروا معاك او في العيون، بصح ما يقدرش يفتح لنا الكاميرا. la connexion مليحة في العيون اخويا. حنا في الجزائر الجديدة يطلعوا عندهم باره وحده. هو في جمهورية تندوف الصراحه، ماهوش في العيون، mais جمهورية تندوف ثاني la connexion قوه. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل. كيف راك، لاباس؟ غايه. الحمد لله. بغيت نسقسيك شوقي. ايوا، فقرة باغي نسقسيك، راك ثالث مشارك اليوم، عندنا بزاف. ما كاش مشكل اخويا، ما كاش. تفضل. مشكل. بغيت نسقسيك، كي المغرب جابت اسرائيل، est-ce que normal عندك تايا؟ la vérité، نهضروا sincère. دقيقة خويا أسامة، أنت بالك نقدر نهضر معك. مواطن جزائري يريد الحصول على الجنسية المغربية للمشاركة في كأس العالم 2030 وكأس أفريقيا 2025، راهو معكم حط العلم الجزائري. إن شاء الله شوفوا لنا القضية تاعو. واش قلت لي خويا واش قلت لي على المغرب؟ واش بها؟ المغرب كي طبعت جاتك normal؟ علاش ما تجينيش normal؟ واش دخلني فيهم؟ كيفاش دخلك فيهم؟ احنا والجزائر لما طبعت مع ايران normal؟ normal، عادي عادي، جمهورية. واسرائيل عادي؟ لا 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 لا. ايران واش؟ الجمهورية الاسلاميه، الجمهورية الاسلاميه. يقولوا لا اله الا الله ولا ما يقولوهاش؟ خويا، انت شيعي؟ يا خويا، انا ما تحوش عليا. انت شيعي خويا، انت مع المشروع تاع الخميني اللي وصية الخميني تقول انه لابد من نشر الفتن في العالم الاسلامي حتى المشروع الشيعي ينتشر في العالم الاسلامي. انت مع هذا المشروع خويا، مرحبا بك، اشرح لنا برك. انا مع بلادي، انا مع بلادي، انا وين ما تكون بلادي. انت مع المشروع، انت شيعي ولا مع بلادك؟ كنت تحكي عن الاسلام خويا. انا مع الجزائر. انت شيعي؟ انا مع الجزائر، الا تشيعت الجزائر نولي شيعي، problème. Donc التطبيع مع ايران مليح. يقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. يقولوا لا اله الا الله، واني قلت لك حابين ينشروا المد الشيعي في العالم الاسلامي. انت مع الشيعه، انت ضد السعوديه، ضد الجزائر، ضد، انت مع ايران. انا مانيش ضد الجزائر، انا مع الجزائر، انا وين ما توجهت بلادي. انت ضد راني معاه. انت ضد الكعبه، عندك مشكل مع الكعبة في السعودية مثلا، عندك مشكل مع الكعبه. ما تهربنيش من سؤالي، est-ce que انت انت هضرت على الاسلام، انا نهضروا على الاسلام، ما عليناش. ايران قتلت ولا ما قتلتش في اليمن؟ اليمن شحال مين ماشي معاك في الخط؟ راك مع التطبيع كي جابت اسرائيل المغرب؟ انت مع التطبيع تاع ايران وانت مع التطبيع مع ايران. ما تسقسينيش سؤال بسؤال. خويا، انت مغربي، انت حاب تولي مغربي، حاب تولي جنسيتك مغربيه. انا جزائري، نحكي على الجزائر. الجزائر طبعت مع ايران وانت تحكي على المغرب، معليش. انت راك تحكي على بوليزاريو، انت راك تحكي على خوتنا بوليزاريو. خوتك؟ خوتي، خوتك اسرائيل، انت خوتك اسرائيل. خوتك دركا بوليزاريو ولا ايران؟ ايران. انت اسرائيل خوتك. انت ايران خوتك. انا ايران خوتي وبوليزاريو خوتي. خلاص، ايران خوتك. donc ايران اللي قتلوا اليمنيين والسوريين واللي حابين ينشروا المشروع الشيعي في شمال افريقيا، واللي الغاية تاعهم، واللي الرسول الناس كامل على بالهم بالراي تاعهم فيه والرؤية تاعهم التدميريه، دمروا كل البلدان تاع الجوار، انت راك تساند فيهم. انت راك تساند اسرائيل، راك مع جرائم المخزن، راك مع جرائم في حق الاخوة الصحراويين. الله مخزن. اكبر، وين صراو الجرائم هذو خويا؟ ياك هذا تقول بلي كان درون يضرب وكان هادي وكان هادي وكان هادي. الدرون وين ضرب؟ وين ضرب الدرون؟ est-ce que وين est-ce que ضرب؟ كي راهم يقتلوا، est-ce que وين المخزن ضرب خويا الدرون؟ وين ضرب؟ في المناطق المحرره. اعطيني اسم تاع المنطقة اللي ضرب فيها الدرون. في بير الحلو، في المناطق هذيك المحرره، المهم. OK، منطقة محرره الدرون يضرب فيها؟ يضرب فيها واه. Donc ماهيش محرره. Si. ماهيش محرره. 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 او محرره. الدرون يضرب، واللي يقرب الدرون يعطيه الراس، كيفاش محرره اخويا؟ كاينه مقاومه. انت قلت، انا مانيش يا انا أخي. مانيش انا اللي قلت، لكن انت اللي قلت. كاينه مقاومة تما في المناطق المحرره. Donc حابين يحرروها، ماهيش محرره. يا سيدي، supposons غير محرره، معليش، بصح est-ce que راك مع القتل؟ راك مع الجرائم؟ خويا والله ها؟ ساعات كي نتناقش معكم تغيظوني. معليش. كي نتوما لا، لا. تقفلوا على رواحكم، ما كنت قفلت على روحك، انا اللي ما قلت لا، شوف. والو. انت معليش، انت راك باغي توصلني ولا راك باغي توصل؟ انا معليش نوصل معك، بصح خزن اللي راه يرتكبها في حق بوليزاريو. وين هي الجرائم؟ كيفاه؟ اصلنا خويا نشوفوا الجرائم شويه، نشوفوا كيف الجرائم. تشوف الجرائم؟ لا، نشوفوا الجرائم وين صاريه الجرائم، صاريه في العاصمه، وين صاريه؟ في العاصمه. راك تحرج بيا شوقي ولا واش؟ العيون مثلا، العيون صاريه فيها جرائم ضد الشعب الصحراوي المغلوب على امره. ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. هل الصحراويين هادو دقيقة خويا. ما تربطهم خويا دقيقة. تربطهم لا طور لغة. انت ما راك تبان مرهف الاحساس خويا. شوفوا الجرائم يا جماعه، انا قلت لكم الاولاد الصغار بعدهم، نزيدوا انا من الصباح وانا نشوفوا في الجرائم هذه خويا، شوف ما تبلعنيش الجرائم. ميكرو خويا، خليني نهضر. لا خويا. اسمع. او على بالي الجرائم قادر تتاثر، راني خليتك براحتك برك. لا، ما تاثرش، انا نروح نقول لك انا ما تاثرش، انا طالع نقول كلمة حق، راك تسمع؟ نعم، انا نشوف في طالع. الجرائم اللي راك تهضر عليها خويا، اني ما اقول من بعد تكتب في التعليقات كما اسرائيل تبعت للجنة وايران ثاني تبعت للجنه. نزيدو نكملوا شوية مع الجرائم. اليوم live اجرامي، tellement شفتم هادو الصور وليت قلبي كيتهز كي نشوف الجرائم هذه انا. با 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 با. جرائم كبيرة هذه. نزيدو نشوفوا شوية واحد الجرائم تاني. وصلتوها للمليون، والله ماني قادر نفرح يا جماعه. كي تكون هكا جرائم ترتكب، الانسان ما يقدرش يفرح بالمليون. اللي لازم نحرروها هذه الجزائر العاصمة، عاصمة القوة الضاربة. شكون يحرر شكون؟ انا ما فهمتش. درك انا كان انني نزيد شوية نطلب اللجوء في العيون. والله غلطت، طلبت اللجوء في فرنسا، صراحة غلطت عمري. قال لك واحد ما يعلق لنا عن الجرائم، واحد ما يستنكر جرائم العيون. عيني، انا كنت نقول العيون عينيه، دارت جرائم كبيرة في العيون. لا، راني تحت الصدمة صراحه. مجازر، نعم مجازر. هذا الاحتلال. أول مرة نشوف احتلالك. أصلا نكملوا مع وصلنا للسحور يا جدك. مساء الخير. طلع لي هذا، طلع direct للسطح. داخله، لا داخله. شكرا خويا. الدخلة راني حاب نروح لها تاع الصح، ما نوريهاش يزيدوا يصدموا. déjà يجي كاس افريقيا يكتشفوها، نولي نروح ما نلقاش البلاصه. باك الجزائر كامل راهي صدمه. au moins الواحد يروح يهبط للداخله يتنعم شويه. سلام من بابار، تحية لخوتنا في بابار اخويا. السلام عليكم. كنت قدامكم في الشارع. وعليكم السلام، تفضل. أخي، أنت هذه الدولة التي تنتمي لها الجزائر. الدولة التي أنتمي لها؟ نعم. كيفاش أنتمي لها؟ أحمل جنسيتها. نعم. نعم، هي الجزائر. تقدر تقول للجمهور ثم قال ماذا؟ تقدر تقول للجمهور تاعك قال الجزائر باللي بوك كان يخدم شيف دايرة في قسنطينه في وقت العصابه، وانت كنت تقرا في جامعه سيد وانت كنت في جامعه سيدي مبروك. جامعه سيدي مبروك. ايه، ونعطيك حتى الشيرات اللي كنت تقعد معاهم وتمشي غير مع الشيرات. لا لا، غير شوف، ولا بغيت ربي يحكي لهم وين بوك كان شاف دايرة برك. الله الله يا خويا، تاع الشيرات بالك. اسمع، تاع الشيرات ربي يسمح. mais جامعة سيدي مبروك، جمعك شي واحد من قسنطينة يقول لنا وين جات جامعة سيدي مبروك؟ راهي ما كانش جامعة سيدي مبروك. تقول لي انا جارك نسكن حداك. انا الناس كامل على بال كاين معلومة، هو غلط في الخرطي. ولاية جامعة سيدي مبروك. على الأقل كي تجيبو، شوف انت بديتها مليح، من بعد تخلطت لك قسنطينة وجامعة وسيدي مبروك بعد قال لي انا من العاصمة. لا لا، الناس قسنطينة جامعة سيدي مبروك أين تقع؟ يا خويا داروا جامعة في سيدي مبروك، الله يبارك يا خويا، الله يبارك، تبارك الله. تما ما كانش، لا ما كانش جامعة سيدي مبروك، هذا حي ما فيش جامعة. Y a-t-il possibilité que tu enregistres ce live sur YouTube؟ Je vais essayer نحطوه في يوتيوب. بعد اكتب الاسم بركة و normalement يطلع لك، دايما يقولوا لي كاين اللايفات تاعك. لا قريت في قسنطينة، واحد قال لي مبروك على اسم مبروك على سيدي مبروك، هم داروا لكم جامعة انا اول من قريت فيها، اول واحد قرا في جامعة سيدي مبروك شوقي بن زهرة. يا حسرة على الايامات. قال لك غير الشيرات. بلوكا ال live يا جماعة، بلوكا. كنت حاب قلت نكملوا للسحور mais ايوا داك هو déjà. يعطيكم الصحة يا جماعة، اللي ماشي مشترك يشترك هنا في الجوايه هادي. المشكل تاع كاين اللي يشوفوا sous-marin، يشوفوا كي الغواصة ما يشتركوش باش ما يطلعولناش الخوارزمية تاع. والجماعة اللي مهتمين دائما نقول لكم اللي يقدر يدخل للفيديوهات، خصوصا الفيديوهات الأخيرة ولا القديمة شوية، يدير like ويدير خصوصا favori، تلقاوه من تحت واحد المربع هكا باش شوية ما تيك توك ما ينحيناش من les recommandations هادو. راهو هلكينا بال signal انصار النظام، راكم تعرفوا. يعطيكم الصحة يا جماعة، شكرا الناس اللي تابعونا. نلتقيو في حاولوا غدا، حاولوا غدا. دركاكم رانا في العيون، ها نروح انا نحلم بالعيون يا خويا، العيون عينيه، نباتو نحلموا اليوم. حتى انصار النظام ها جماعة الجلفه درك يضربوا لكم العين بعين. جماعة الجلفة ما يقولوش الله يبارك مساكن، هما عندهم غير الرمانة هذيك ويشوفوا العيون. الله الله، يعطيكم الصحة أخوتنا، ولقاؤنا غدا إن شاء الله. شكرا لكم.